السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم مجد من قناة الجاشم. جاكم في فيديو، طبعا الفيديو سريع عن تحميل كلاش رويال نزل قبل قليل. تروحون على تطبيق اسمه فيشير، راح تكون رابطه بالوصف، هاي لجماعة الايفون، وتدوسون على download تحملونه. بعدين انا محملها هسه ما يحتاج، تثبتها وتكتب ال password مال تثبيت، تكتب باسبورتك وبعدين تدوس بس insert ما حلو سانه وتنام. تروح على هالتطبيق، وينك؟ هذا هو في شير ستور، ما راح ينفتح وياي لان نسيت اثبته توا او انفتح. تكتب كلاش رويال، كلاش رويالي، تكتب كلاش رويالي. اذا ما نزلت هسه اللعبة تنتظر شوية، نص ساعة هيك على ما نزلت. دوس insert وتثبيت. اذا عجبكم الفيديو like واشتراك. معكم مجدي من قناة هنجي بالروابط بالوصف.